انا اللي سمعته كمان عن العريش ان الراجل بيدفع دم قلبه في الجوازه، يعني الجوازه بتفلت وبيعمل 3 حفلات ده حقيقي. ايه الحكايه؟ احكي لنا بقى، انت احكي لي بقى بصي، بتعملوا ايه في هو الرجاله؟ انا عايزه اقول لك على حاجه، هو فعلا رجاله العريش يعني هو يا بخت اللي تاخد واحد من العريش، لان هو ايه، بيشيل كله. عايزه اقول لك ابتداء من موضوع العفش مثلا والفرش والحاجات دي، انا هتكلم مثلا عني انا، لا اللي هو على العريس، انا مالي، اللي هو العروسه لو جابت حاجه يبقى كتر مفيش ألف بقى خيرها. النيش والملايات لا اوضه النوم والستاير. بصي اللي هو الحشو، يقول لك ايه، حشو المطبخ، يعني اللي هي الحاجات البسيطه يعني، لكن اجهزه خشب مش عارف، كله العريس. وبعدين مفيش حاجه اسمها مثلا الفرح ده بالنص، لا انا ماليش دعوه، انا كعروسه ماليش دعوه، هو هيجيب لي كل حاجه. هو كان في زمان بقى نظام اللي هي بيقولوا عليها نظام الشنطه، يعني العريس تجيب شنطه هدومها. لا، امال العريس هو اللي يجيب لها شنطه هدومها كمان. في شنطه اسمها نظام الشنطه في العريش عندنا، العريس يجيب للعروسه الشنطه دي من الابره للصاروخ.